النهارده هنتكلم عن بانل اسمها ابيرنس. هتساعدني شويه ان انا اعمل حاجات قريبه من الفوتوشوب، اللي هي بقى الايه الحاجات اللي هي كان فيها شفافيات تاثيرات كتير نحاول نستعملها. خلينا نشوف كده فين البانل اللي اسمها ابيرنس. نجيبها منين؟ من ويندو. فين ابيرنس؟ شورت كات بتاعها ايه؟ شيفت اف 6 زي ما احنا شايفين. ممكن اخد دي ونخليها كده معانا عشان نشتغل فيها مع بعض. طيب ايه محتويات البانل اللي قدامي دي؟ يعني حاجه عامله زي الليارات كده. يعني دي ليارات، دي مش ليارات، ماشي؟ يعني احنا قلنا ان دوت مش ليارات. احنا عندنا هنا بانل اسمها لير موجوده اهي، واحنا اتكلمنا عليها قبل كده. قلنا في لير، واللير ده سب لير يبقى فيها مجموعه الاشكال او الاوبجكت بتاعتي. ممكن نعمل نيو لير. الكلام ده كله ملوش اي علاقه باللي موجود هنا. طيب هنا بقى عندنا الاول الجزء اللي تحت ده كده جزء ليه علاقه بالشكل عامه، الاوبجكت عامه، سواء كان فيل او ستروك. مش انا اي شكل عندي ليه فيل وليه ستروك، يبقى هنا في ايه؟ الجزئيه اللي ليها علاقه بالشكل كله على بعض. خلاص. وموجود فيها ايه هنا؟ اوباستي. طيب اوباستي دي لو دوسنا عليها كده توديني على البانل الثانيه خالص اسمها ايه؟ لا دي مش بتاعه الاوباستي. البانل دي بتاعه حاجه ثانيه، ماشي؟ هنقولها بعدين. بس انا كل اللي عايز اقوله ان انا ممكن لما ادوس على اوباستي من هنا يدخلني على البانل دي اللي ممكن اقلل منها الاوباستي او ازودها. الاوباستي احنا قلنا اللي هي ايه؟ الشفافيه ولا العتامه؟ العتامه، صح كده؟ يبقى نقلل العتاميه بتاعت اللير وبالتالي تبقى تروح ناحيه الشفافيه. طيب بعيدا عن الجزئيه دي، عندي فوق هنا في فيل، وعندي كمان هنا في ايه؟ ستروك. خلاص كده. طيب هو انا عندي بانل للفيل؟ مفيش بانل للفيل، عشان كده مش عامل لي هنا زي الهايبر لينك اللي هو زي دول كده. طيب وفوق تاني هنا في الستروك، والستروك دوت معناه ان مفيش ستروك زي ما هو موجود قدامي. الايكون دوت او السهم لما يتحول معايا الهاند كده معناه ان انا ممكن افتح بيه البانل اللي ليها علاقه بالستروك. خلاص يا جماعه. طيب جنب الفيل وجنب الستروك في سهمين كده. السهمين دولت طبعا لو ضغطت على سهم منهم يقوم يفتح لي تحتها حاجه ثانيه شبيهه بالجزئيه اللي ليها علاقه بالشكل كله. نفس الموضوع الاوباستي برضو ليه علاقه بالفيل، وفي كمان اوباستي للستروك. يبقى انا الفيل والستروك كل واحد فيهم ممكن يبقى ليه اوباستي مختلفه عن الثاني. كمان الشكل كله بقى بصفه عامه ممكن سواء ستروك او فيل الاثنين يبقى ليهم اوباستي مختلف زي ما احنا شايفين. خلاص يا جماعه. طيب دي اول حاجه. بالنسبه للجزئيه اللي هنا دي بقى، احنا عارفين ان دي بتخفي وتظهر. يبقى انا كمان ممكن لو شلت العين اللي قدام الفيل او الستروك ديت هتعمل لي هايد للفيل او الستروك، ولو اظهرتها او خليتها متاكتفه زي ما احنا بنعمل هنا كده تظهر لي الفيل او الستروك اللي انا واقف عليه. طيب هنا هو كاتب ايه معايا؟ يعني ايه نو سيلكت؟ انا اساسا مش عامل سيلكت على اي شكل. خد بالك تابع دايما نو سيلكشن دي، عشان بعض الاحيان يعني ابقى انا ماسك مثلا ده بغير فيه هيكتب لي ان هو ماسكه. ممكن اكون غصب عني دوست في حته بره ومش ماسك حاجه وعمال اغير هنا. واخدين بالكم؟ وانا بغير هنا مش هيبقى ليه اي قيمه. عشان ايه؟ مفيش شكل او شيب او اوبجكت انا عامل له ايه؟ سيلكت. خلاص يا جماعه. طيب يبقى هنا بنعرف احنا يعني ممكن يديني تعريف كده او يعرفني انا ماسك انه شكل بالظبط وبشتغل عليه. طيب بالنسبه للي هنا دي معناها ايه؟ ديليت سيلكتد ايتم. ماشي. الايتم بقى انه اللي هو اي ايتم من دول. انا بالنسبه لي الستروك ده ايتم، الفيل ده ايتم. هل الاوباستي ده كمان ايتم؟ ممكن يكون كل جزء من دولت انا ممكن اعمل له ديليت. طب لو انت واقف على اي واحد برده من دول، وقفنا هنا كده عندي دبليكيت سيلكتد ايتم. يعني لو كان فيل هيعمل لي دبليكيت من الفيل، لو كان ستروك هيعمل لي دبليكيت من الايه؟ الستروك. هل انا ممكن اعمل كذا فيل وكذا ستروك بشكل واحد؟ يعني ممكن يبقى عندي عدد من الستروك او عدد من الفيل. بس طبعا احنا يعني هنقول واحنا شغالين كده انا ممكن استفاد منهم ازاي؟ لان كل الفيل لو فوق بعضه وكلهم الاعتام بتاعهم 100% او الاوباستي بتاعتهم 100% مش هيبان اللي تحتها. تمام. يبقى احنا على الاقل خالص لو غيرت بس الاوباستي بتاعت الكذا فيل اللي عندي دول ممكن يبان الاشكال اللي تحتهم او الفيل اللي تحتهم. طيب نتنقل هنا كده. دي ايه؟ اد نيو ستروك. يبقى دي هتضيف ستروك حتى لو كان الايتم بتاعك فيل. لما بتدوس هنا بتضيف لك ستروك، ودي هتضيف لنا فيل. خلاص يا جماعه. يبقى نقدر نضيف ستروك او نضيف فيل زي ما احنا شايفين. طيب الايكون اللي جنبها دي اسمها ايه؟ اد نيو افكت. تعالوا ندوس عليها كده. عندي مجموعه افكتات. المجموعه اللي انتم شايفينها دي بنلاقي في القائمه اللي هي الايه؟ المنيو اللي اسمها افكت، اللي هو المجموعه اللي هنا دي اللي هي من اول الستريتور افكت لحد تحت خالص اللي هي الفوتوشوب. المجموعه دي اللي هي تاثيرات الستريتور وتاثيرات الايه؟ الفوتوشوب. هم دولت اللي انا لو ضغطت هنا اقدر احصل عليهم. طيب تعالوا نشوف مثلا الشكل ده. خلينا بس نكبر، احاول اكبر كده عشان ايه؟ نقرب من الشكل. لما اعمل دلوقتي اتارجت الشكل ده او اعمل سيلكت على الشكل ده، انا كده عامل سيلكت عليه صح؟ كده هنا قال لي ايه؟ انت ماسك باص معين اللي هو الشكل بتاعي ده. خلاص. يبقى كده لو انا غيرت حاجه هنا ايه اللي هيحصل؟ التاثير بتاعي يظهر على الشكل ده. لان انا لو جيت مثلا هنا وضغطت على اللون الفلاني ده هيتغير معايا زي ما انتم شايفين. خلاص يا جماعه. يبقى انا اقدر اغير لون الفيل والستروك منين؟ من هنا كمان. ومن السهم اللي في الجنب ده ممكن اروح على البانل بتاعت السواتشز على طول عشان اختار منها الالوان بتاعتي. خلاص. برده لو رحنا على لو تارجتنا دلوقتي الستروك كده، الستروك برده ممكن اغير الوانه لما ينقلني مباشره للسواتشز
واحنا عارفين ان الاستروك برضو بيبقى ليه ويت صح كده اللي انا ممكن اغيره بسرعه. كمان لو انت عايز بقى البانل الكامله بتاعه الاستروك تقدر تفتحها منين؟ لما تضغط على كلمه استروك. طيب عندنا يعني احنا نعرف دايما ان انا في ترتيب منطقي للليارات صح كده؟ بس برضو عندي هنا دي مش ليارات زي ما احنا اتفقنا مظبوط؟ طيب هل الترتيب اللي قدامي ده من تحت لفوق كده هل ده ليه معنى؟ يعني الفيل دي لو كانت فوق الاستروك والاستروك كانت تحت هتختلف في حاجه؟ تعالوا كده نجرب يعني بس هغير اللون ده كده عشان نشوف بس الالوان مع بعضها. تعالوا اجرب مثلا احاول ارتب ده اخلي الاستروك تحت بس بصوا معايا على الشكل ماشي. بصوا معايا على الشكل ده انا ما غيرتش اي حاجه في القيم خالص هي القيم زي ما هي بس انا هجيب الاستروك اخليه تحت الايه الفيل. تعالوا نشوف كده حصل ايه. اكني بعمل ايه اوردرنج كده يعني بعمل ترتيب واخدين بالكم اكني برتب الفيل والاستروك اللي موجود عندي. يبقى ممكن انا يكون عندي كذا فيل وممكن يكون عندي كذا استروك ويبقى ليهم ترتيب معين اعرف انا احط حاجه فوق حاجه. هو اللي حصل بالظبط كده ان انا كنت عامل الاستروك دوت الالاين بتاعه سنتر المحاذاه بتاعته سنتر للباص بتاعي تمام كده. لما جبت الفيل طلعته فوق احنا عارفين ان اخر حاجه فوق خالص هي اللي بتغطي على اللي وراها صح كده تمام. فبقى الفيل هو اللي بيغطي على الاستروك مش الاستروك اللي بيغطي على. طيب لو عايزين نشوفها قوي انا هروح على الفيل واحاول اغير في القيمه بتاعه الفيل اللي هي بتاعه الاوباستي. شايفين الاستروك لسه موجود زي ما هو شايفينه يا جماعه الاستروك لسه بنفس الويت بتاعه ما اتغيرش مفيش فيه اي مشكله. بس هو كل اللي حصل ايه ان هو اعاد ترتيب الاستروك والفيل بالتالي بقى في حاجه بتظهر قدام الثانيه او في حاجه بتظهر اللي فوق بيظهر قبل اللي تحت او بيغطي على اللي تحت. طيب هسيب حضراتكم دقيقتين بالظبط نستعرض كده البانل بتاعتنا دي ونحاول نعمل ترتيب للاشكال. طبعا مش لازم الشكل اللي قدامي ده احنا ممكن نرسم اي شكل احنا نحاول نعمل اي شكل ونديله استروك ونبتدي نشوف لو رتبناها هيعمل ايه ونحاول نجرب الايقونات بتاعتنا اللي هي بتضيف استروك او بتضيف فيل وهقول لكم بعدين برضو ايه نكملها.